بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم ومرحبا مع الإسلام ببساطة، ونفهم الإسلام ببساطة من خلال فهم أهداف الإسلام، وقد شرحنا ذلك. نفهم الإسلام ببساطة من خلال فهم القرآن، ونحن الآن في هذه المسألة، ومن أجل التبسيط في هذه المسألة نفهم الإسلام ببساطة من خلال فهم أبواب القرآن والفصول التي في القرآن. والقرآن منهجيته هي منهجية الدوائر وليس السلسلة، فارجعوا إلى حلقة الدوائر والسلسلة لأنها مهمة جدا في فهم كيفية صياغة القرآن الكريم. تحدثنا عن باب رئيسي هو باب الله عز وجل، وتحدثنا عن باب رئيسي آخر هو باب عالم الغيب والشهادة، والباب الرئيسي الثالث تحدثنا عنه أيضا وهو الرسل والكتب. ونحن اليوم في الباب الرئيسي الرابع وهو باب الرسول محمد صلى الله عليه وآله وسلم. باب الرسول صلى الله عليه وسلم. انتم ما متخيلين حجم هذا الباب، بس مرة ثانية لأنها ليست مكتوبة بطريقة الأبواب التقليدية وإنما بطريقة الدوائر قد ما ينتبه لها الناس. تم إحصاء كم مرة ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم. تعرفون هو ذكر باسمه الصريح محمد 4 مرات، وذكر باسم الرسول وباسم النبي مرات عديدة. طيب كم مرة ذكر كضمير يشير إليه، ضمير يشير إليه؟ كم مرة؟ تعرفوا كم مرة؟ مجموع الإشارات عن الرسول صلى الله عليه وسلم في القرآن الكريم باسمه الصريح وبلقب الرسول والنبي وبالضمائر، تعرفون 1200 مرة ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم. عدد آيات القرآن الكريم 6600 آية تقريبا. 1200 آية تشير إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. ايش رأيكم؟ 1200 مكان ذكر فيه الرسول صلى الله عليه وسلم. كم حجم هذا الباب، كم أهمية هذا الباب. فقط العدد يشير إلى أهمية هذه المسألة. إذن هذا الباب خطير ورئيسي جدا. هذا الباب مقسم إلى فصول. الفصل الأول منه هو باب مكانة الرسول صلى الله عليه وسلم وخصائص الرسول صلى الله عليه وسلم. المكانة والخصائص، ما هي مكانته، ما هي خصائصه. مكانته يعني احتراما، تقديرا، حبا، مكانته. والتركيز هنا على مكانته عند الله عز وجل، مكانة الرسول صلى الله عليه وسلم عند الله سبحانه وتعالى. فالآيات كثيرة تتكلم عن هذه المكانة، إلى درجة أن آية من أعظم الآيات تقول إن الله وملائكته يصلون على النبي. الله يصلي على النبي. ايش هالعظمة، ايش هالمكانة. يصلي صلاة الرحمة، يصلي ما يصلي بمعنى يسجد له ويعبده، حاشا الله تعالى ذلك، وإنما هنا صلاة رحمة وصلاة حب وصلاة يعني مكانة وفضل. فإذا هذه إشارة إلى هذه المكانة العظيمة التي يختص بها النبي صلى الله عليه وسلم، وأنه الله سبحانه وتعالى جعله رحمة للعالمين. الله سبحانه وتعالى جعله رحمة، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. من رحمة الله عز وجل، من مكانته صلى الله عليه وسلم، أن الله سبحانه وتعالى هو الذي رباه، هو الذي أعطاه الخلق. أدبني ربي فأحسن تأديبي. فهذه التربية الإلهية المباشرة. وإنك لعلى خلق عظيم. هذا من الذي يشهد هذه الشهادة؟ الله بعظمته وجلاله يشهد للنبي صلى الله عليه وسلم أن له هذه المكانة. إذن قضية المكانة والفضل والمنزلة عند الله عز وجل. طيب ليش هذا سنأتي لفصل كامل عن حق الرسول صلى الله عليه وسلم، لكن عشان نعرف حقه لازم نعرف مكانته. يعني ولله المثل الأعلى ولرسوله صلى الله عليه وسلم المثل البشري الأعلى.
الآن لو في واحد ملك جبار عظيم كذا الناس تحب أن تتقرب إليه، بعدين اكتشفوا أن في واحد مقرب جدا ومحبوب جدا عند هذا الملك لا يرد له طلبا، كيف سيتعامل الناس مع هذا الشخص؟ عرفتوا؟ فمعرفة هذه المنزلة ستجعل الناس يتقربون إليه. فالله سبحانه وتعالى قاعد يقول تريدوا التقرب إليه، تقربوا إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، احرصوا على حبه، احرصوا على حقه الذي سنتحدث عنه. لكن هذا الفصل الأول هو ليس فقط مكانة الرسول صلى الله عليه وسلم، وإنما أيضا خصائص الرسول صلى الله عليه وسلم. خصائصه يعني إيش؟ يعني الأمور التي له لكنها ليست لباقي الناس، وهذه عدة إشارات في القرآن الكريم لهذه المسألة، هي انعكاس لمكانته، لأن له مكانة خاصة. تعرفون مكانة خاصة معناها يحق له ما لا يحق لغيره، نعم يحق له ما لا يحق لغيره أكيد. ولذلك هذا تجده في بعض المسائل الظاهرة الواضحة في القرآن الكريم. خذوا مثلا مسألة بعض الناس يخطئ فيها وتحدث عنها العلماء على فكرة يعني، وهي صلاة الخوف. صلاة الخوف اليوم أنا لما درسونا في المدارس صلاة الخوف ما نحتاجها، احنا ما نحتاج نتعلم صلاة الخوف. ليش؟ يقول لك يا أخي ناس تصلي مع الإمام بعدين تروح، بعدين الناس تصلي مع الإمام. ليش يا صلي جماعتين وخلصنا. ناس تصلي مع إمام خلصوا سلموا، جاء إمام ثاني صلوا. إذا ليش صلاة الخوف؟ صلاة الخوف ليس لها علاقة بأن احنا نتعلم صلاة الخوف، ليس هذا هو الهدف، وإنما صلاة الخوف لها معنى أن كونوا حذرين حتى أثناء صلاتكم، لكن فيها معنى آخر وهو مكانة الرسول صلى الله عليه وسلم. أنا أحدثكم أنتم لو سمعتم أن الرسول صلى الله عليه وسلم حي وراح يصلي في مسجد معين في مكان معين، إيش أخباركم؟ من فيكم مستعد يصلي في أي مكان آخر؟ الكل سيحرص يصلي وراه. طيب لو أنتم موجودين مع الرسول صلى الله عليه وسلم في نفس المكان وجاء وقت الصلاة وقال اسمعوا لازم تنقسموا قسمين، قسم يحرس وقسم يصلي معي، واللي يحرسون حيصلوا مع إمام آخر، من فيكم مستعد يكون مع القسم الذي يحرس؟ الكل يريد أن يصلي مع الرسول صلى الله عليه وسلم لمكانته لفضله، الكل يريد أن يصلي معه لهذه المكانة. فعشان كذا لحرصهم على هذا ولمعرفتهم بمكانة النبي صلى الله عليه وسلم ولتعريفنا نحن بمكانته رتب قال شوفوا اعرفوا مكانته من خلال صلاة الخوف. ولذلك الآية صريحة جدا، وإذا كنت أنت يا محمد فيهم فأقمت لهم الصلاة، أنت أقمت لهم الصلاة فليصلوا وراءك، هؤلاء هم أنت. كل الآية أنت كاف أنت، الضمير العائد على النبي صلى الله عليه وسلم. لو أي واحد ثاني ما جماعة تصلي وتنتهي، جماعة تصلي وتنتهي، لكن لن يقبل أحد بالصلاة إلا وراء النبي صلى الله عليه وسلم، هذا من خصائصه صلى الله عليه وسلم. إذن الآيات تشير إلى مكانته وتشير إلى خصائصه، طبعا تشير حتى إلى خصائص خاصة به تتعلق بأحكام فقهية، وهذه فيها معنى خطير الناس ما تنتبه إليه. الزواج، الله سبحانه وتعالى أحل للمؤمنين مثنى وثلاثة ورباع، إلا النبي صلى الله عليه وسلم ما يستطيع أحد يعترض. من الذي أحل 4 أو 3 أو 2 أو 1؟ من الذي أحل هذا؟ الله عز وجل هو الذي شرع القانون، هو الذي يكسر القانون بيده سبحانه. فقال اسمعوا إياكم أحد يبالغ، هذه القوانين ليست منكم، هذه مني أنا، وعشان أثبت لكم هذه المسألة أنا من حقي أني أعطي استثناء، وأعطيت استثناء لمحمد. ما يجوز لأحد أن يعترض، الذي يعترض على هذا سيعترض على الله وليس على هذا القانون، لأن من الذي وضع القانون هو الله عز وجل. بعدين إن الله سبحانه وتعالى وضع أحكام خاصة كذا عشان مكانته صلى الله عليه وسلم. فمن الأحكام الخاصة أن إذا امرأة وهبت نفسها للنبي صلى الله عليه وسلم، يعني بدون مهر بدون عقد، يجوز له أن يأخذها. طبعا النبي صلى الله عليه وسلم كاد يفعلها لكنه لم يفعلها. لكن جاء أيضا حكم عكس هذا، ممنوع أي زوجة من زوجات النبي صلى الله عليه وسلم ممنوع تتزوج بعده، هذه من خصائصه. ليش ممنوع تتزوج بعده؟ لمكانته،
حفاظا على هذه المكانة وعلى يعني نظرتنا ونظرة من يتزوج وراء. كل هذه يجب أن نحسب حسابها، فعشان يحمي هذه المكانة ويعطيها، والنبي صلى الله عليه وسلم يعني يعطيه هذه الخصوصية وهذه المراعاة لنفسيته ومشاعره، جعل أحكام خاصة كاملة خاصة به، ومنها أن زوجاته هن أمهات بالنسبة لنا، ولا يجوز للمرء أن يتزوجها لأنها خلاص هي من مثابة أمك. هي ليست أمي على الحقيقة، لكنها الله سبحانه وتعالى عينها أم، وممنوع أحد يتزوجها. هذه خاصة بالنبي صلى الله عليه وسلم. أيضا بعض الناس يأخذها بالعكس، بس الناس ما تنظر لكل الخصائص. من الخصائص أنه ممنوع يتزوج بعد لما نزلت آية معينة، بعدها ممنوع الزواج. لا يحل لك النساء من بعد، ممنوع، ولا أن تبدل بهن أزواج، ممنوع تبدل زوجة بزوجة، خلاص ممنوع، خاصة فيك أنت بس، كافي، بس احنا وصلنا الرسالة أقمناها. ليش هذه؟ عشان اللي يتكلموا أن حاشاه صلى الله عليه وسلم أنه يعني كان كثير الزواج للنساء وكذا، أو أنه ألف القرآن عشان يستثني هذا. طيب لو كان كذلك ليش يحرم على نفسه هذه المسألة؟ ليش منع نفسه من أن يتزوج ولا يحل له النساء من بعد؟ لا، كل هذه الخصائص عشان تقول رسائل: اعرفوا مكانته، واعرفوا أن القوانين هذه ليست منه، هذه القوانين من الله عز وجل. وحتى عندما يعاتبه الله عز وجل يعاتبه بأسلوب رقيق جدا: عفى الله عنك، لماذا فعلت هذا؟ هو قاعد يقول له من أولها أنا عفيت عنك، بس ليش عملتها؟ أنا عفيت عنك، يعني قدم العفو على العتاب. هذا كله في مكانته صلى الله عليه وسلم. لاحظوا هذا كله فصل واحد في باب الرسول صلى الله عليه وسلم. في الحلقة القادمة إن شاء الله نتحدث عن الفصول الأخرى في باب الرسول عليه أفضل الصلاة والتسليم. استودعكم الله والسلام عليكم.